قال لي هو شوية غادي يجي عندك البناج باش يشوف كيفاش دير. انا متسكيه كنتسنى البناج، كنقول يا ربي تكون بناجه. الطاقه، ديك la loi d'attraction، عييت ما نجبد في الارض، الكره الارضيه، في النجوم، في ال astral، في الكواكب، في المجرات، باش يجيبوا لي بناجه. ياك هو دار لي الدفتر كلاف ويحل الباب وقال لي السلام عليكم، اني جيت. يعني كتعرفوا الكسوه، فهمتيني؟ الكسوة غوب، يعني باش نشوفوا الكرش ما غنشوفوهاش من الفوق، غنشوفوها من التحت، ولا شفنا من التحت خاصنا نطلعوا الكسوه. الكرامة ديك الساعة نقزت من الشرجم، ما خرجتش من الباب. والبناج هو يدير لي السلام عليكم ويدير لي الليزار برو. انا شاده ليزار، الفرمليه كتقول لي ويلي صافي ما تحشمش، هادشي راه عادي. نقول لها كيفاش عادي؟ عادي بالفرماج وعادي عندك انت. الحكم ادي القسم وانا غندي القسم عبد الله، وما بغيتش خويا ندخل نفتح سيني على الورق. قلت لي واش قابله؟ قلت لها قابله، انا قابله théoriquement، pratiquement راه ما قابلاش. باش نقول لي العملية عندك مع 6 العشيه، مرة 4 وانا مكوش ما دايرة بحال هكا كنتسنى في 6 العشية تجي. كيقول لي ايوا راه عندك العملية حتى مورا المغرب، مع غيفطروا مع غيجيو يحلوك، ياكم جاو عندي تتسوند. المهم جا داك السيد الله يعمر هذا مسكين اللي كيهبط الناس، يا تفضلي معاه تفضلي. خويا عرض عليا le cabestan ولا ليليز، فين غنتفضل اخويا؟ فين غنتفضل؟ لبسني التقشرات ديال ميكا، le bonnet ديال le plastique، جابوا لي الكرسي المتحرك. خويا انا كنمشي على رجلي، واش غادي تزبروني؟ كيفاش جبتوا لي الكرسي المتحرك؟ ما فهمتش، باش نسرعوا الطريق؟ واخا في السرعة ندم في العجلة قدمه. جاب لي ليزار غادي بيا، كان ديك الساعة الوقت ديال الزياره، كندوزو من ال couloir اللي فيه واقفين فيه الناس، الناس كيشوفوا فيا ديك الشوفه ديال الشفقه، وانا ما عنديش مع ديك الشوفه. وصلت لل bloc ويقول لي يلا نقزي. ياك يلا كنتي داير معايا مزيان، جبتي لي chaise roulante، كيفاش نقزي؟ ما فهمتش شنو نقز، نقز الحواجز وشنو كاين؟ نقزي واحد البايص كاين تما، نقزتو اختي. اصلا فاش كتركبي في هذيك la chaise roulante كتحشوا لك الركابي، صافي كتفهمتي، كتقمصي الدور، كتولي معويزه. دخلوني لل bloc كاز صحابي ما دخلناش الثلاجة ديال البقري ولا المعزي. جاو الدراري واحد ما عرفتش المساعدين مع ديالاش، بداو كيصايبوا ليا في داك الشيء. واحد هو يجي ويدير ليا زدرلف طق طق طق. ما سولتيني خويا، ما خديتي سميتو l'accord، بنجوني. عاد ديك الساعة تلصقوا لي هادشي، لصق ليا دوك الصماطات الصناطات ديال les palpitations du cœur، جابوا لي دوك البولات ودوك التريات نتكيو، داكشي شاعل فوق مني. نغيب، كنقول نقدر نغيب على حساب، فهمتي؟ انا موجوده، غيبوني ولا غنغيب انا. قبل ما نغيب نتوما نغيب، غنضرب راسي بشي، غنرقع راسي بشي حيط وغنغيب قبل ما هادشي طالع لي انا يدي بستربي ودكوا لي البنج. صافي ها هو جا ال chirurgien، ياك هو بغى يوريهم فين غادي يدير ليا l'opération، ياك هو حيد لي زار وانا نقول لهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم جميعا. طب حبابي، حيت انا زعما انا راني كاينه هنا، je suis présente ici، consciente، je peux t'entendre، je peux te voir. كيفاش on va percer؟ on va percer ici، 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 راه كرشي هذيك. الكرامة شربت البنج، صافي مابقاش باغا تفيق. صافي دار ليا البنج، هو يدير ليا الاكسجين. انا كيسحب لي بحال الافلام، فهمتيني؟ غادي يبدا يهضر معايا شوية غادي نبدا نغياب، فهمتيني؟ غنبدا ندير بحال مثلا ما ذهبت الى زمرده. ليا فكري في شي حاجة زوينه، فكرت في واحد اللعيبة زوينه، ما نحملش نتفكر هاد la scène. صافي غيبت، صافي نساو. ياك انا فاش فقت من البنج لقيت راسي زبطه، ياك انا ما فقتش اليوم من البنج، كيصرفقوني كيديروا لي بحال هكا. شنو كنسمع؟ كنسمع سلمى سلمى، وانا اش كندير؟ انت غضربني الفيقه ديال بصح la chambre. حليت عيني مع لقيت الصداع، كنت فين بزاف، ما عرفتش ما جت اصل بو الكلب، ما نقدرش نتكا عليه، ما مستوعباش ان راني متقوبه ثلاثة ثقبات. دابا كرشي، فهمتوا؟ ها الثقبه ديال الكرش عندي، ثقبانه وثقبانه وثقبانه، سلمى Pro Max بيسا. موراها غادي يبداو داك ال chapitre ديال الناس اللي كيجيو كيدوروا كيديروا لك الزياره، دوك les étudiants، كيجي عندك 11 دري ولا 11 بنت ولا 11 كاف ولا واحد، فهمتيني؟ بحال كيتكبوا كيدخلوا عندك. ياك انا متسكيه ما عقلاش على راسي، جات الطبيب ويتحيد لي زار وانا نقول لها عاوتاني السلام عليكم، هي تمشي الكرامة هربات. الدراري كيديروا راسهم، فهمتيني؟ هذوك اللي حنايا صارمين، فهمتيني؟ مأدين القاسم، حنا كنشوفوا غير التقابي. ياك انا ما لابسه لا كيلوط لا بيلوط لا ازار لا خريان لا بعره. واش ندبكم ولا ندبكم؟ صافي، واحد الزيارة وهما كاينين تما، جاتني بيبي، بغيت نمشي للمرحاض. قال لي oui vas-y، نوضي بشويه. جا l'infirmier، انا نسيت راه البيجامه مفرد كاع عندي من اللور، ولا عيطه كتفلع ولا ال courant داير كيدور تما طالع ولا هابط، اي برد كاين تما طلعوا هبط فيا، فهمتيني؟ والناس موراي، وقفت في مورايا les étudiants، مورايا les médecins كيقراو عليا. وقفت اختي، بغيت تجيني الدوخه، جاتني hypoglycémie، جاتني hypoglycémie. مع وقفت بديت كندير بحال هكا. الطبيب اش كيدير؟ Voilà, c'est une hypoglycémie. En fait, c'est normal de l'avoir après une opération parce qu'elle a été alitée 48 heures, donc elle n'a pas pu reprendre son. يا ويلي، راني كنموت حداك، راني كنترعد، راه ال vibreur حداك كدير هكا، هو يصطادو العرق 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 العرق. مشيت للمرحاض وما خرجوا، درت ما تيسر الله من البيت، نداء الطبيعه، فهمتي؟ قالت لي الفرمليه فاش تبغي تخرجي عيطي ليا. بديت كندق في الباب، كندير لهم. اللي عقلت عليه هو ان البيجامه باقا محلوله، طاحت على الفرملي، هزني بحال هكا. هادشي اللي عاقلة عليه. فاش غنفيق فوق الناموسيه، رجليا في الارض كاملين، بحال تقولي النص التحتاني كامل دايري في الارض، وانا دايرة هكا فوق الناموسيه، والفرملي كيقول لي سلمى سلمى، وكيدير لي في ودني بحال هكاك الحركة اللولبيه، فهمتيني؟ اتساكف عروقا. صافي اختي صافي، مبقيتش نقدر نشوف. انا اللي كيدق عليا كندير ليه زار بحال هكا في وجهي، كنقول لهم ماشي انا، عام فيني ماشي انا. تما اش وليت كندير؟ قلت جيب لي ازار اخر. طلعت هذيك البيجامه زدقاداك، ويت عليا ليزار من التحت وغطيتني بليزار الاخر، باش فاش يجي شي حد يدير ليا ليزار بحال هكا يلقى كرشي مبندالي تما، ودوك ثلاثة ثقبات كيديروا لي بحال هكا. سلام.